وكل إنسان
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا وكل اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا وكل اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر وما كنا معذبين حتى